انا بتكلم عليا انا. اصل هو فاكر ان 2-2 ايقاف كهرباء. مش مين اللي قال ايقاف كهرباء؟ ما هو انت اللي بتقول. انا قلت ايقاف كهرباء 2-2. مش قلت في 2-2؟ بقول لك في 2-2 ميعاد اللي هيتحدد فيه. انا مش طرف في النقاش. لا انا بفهمه يا كابتن، لان انا قلت ده الكلام المره اللي فاتت. انا قلت الراجل وقاعد هنا قلت له انا ما بفهمش في اللوائح، احنا لعيب الكوره كان كمونه اللي معايا، احنا بنتكلم راجل موقوف عشان مبلغ، مش هيلعب الا لما يدفع المبلغ. لعب ماشي، انا قلت كده. قصه لوائح انا ما بفهمش فيها. الراجل لعب بقى بطريقه. طب ما انت جيت انت الحلقه اللي فاتت قلت ايه؟ كهربا مش هينفع يلعب ماتش المصري عشان الجواب، والاهلي مش هيلعبه بسهوله الا لما يكون، قلت لك مش هيلعب الا لما يكون في جواب رسمي. حصل. مش ده اللي حصل مني؟ وجه الجواب. يعني انا قلت اهو. تمام. انا بتكلم الميعاد، انا ما بفهمش في لوائح. كل حاجه كل يوم بيطلع حاجه جديده. قال لك يوم 2-2 في استماع زي ما انت بتقول. انا ما اعرفش ايه استماع، ايه اللي في اللوائح ما اعرفش. هي قصه فلوس لعيب. بس بعد مستوى كهربا اللي بدأ بيه واشتغل بيه الماتش اللي فات، انا شايف ان الغرامه تدفع، ان عشان كهربا يكمل. ده وجهه نظري. يعني راجل بعد الغياب ده كابتن اكرامي يظهر بالشكل ده، 2 اسيست وجايب هدف، تمام، والشكل كويس مش وحش، الشكل كويس، اكيد هيبقى فيه يعني استعجال في دفع الغرامه. انت لو هي تقف على كده. خايف على الزمالك من كهربا يوم السبت؟ لا لا لا، انما انا اكتر واحد يا مهيب كنت معاك هنا كنت بدعم كهربا، كنت بقول حرام موهبه زي ديت تفضل الفتره دي كلها. ما هي ظهرت الموهبه، عملت 2 اسيست صح كده. كنا بنتكلم انا سعيد بمستوى كهربا بالماتش اللي فات، تمام. انما انت بتتكلم في لوائح، انا ما بفهمش في لوائح، انا بتكلم في فلوس. بلاش بقى تقول يوم 2-2 ده تاني. لا بقول يوم 2-2. ايه اللي فيها المشكله؟ هو انا دلوقتي بقول لك يوم 2-2 كهربا هيتجدد له ايقاف في اللوائح، ما تقولش يوم 2-2. هو انت دلوقتي جايب 2-2 استماع منين؟ مين اللي قال لك؟ ايه؟ مين اللي قال لك؟ هو الجواب عامر عماير، الاستاذ عامر العماير. مين اللي قايل؟ النجم عامر العماير. يا سيدي مين اللي قايل؟ عامر العماير. هو اللي محدد الجلسه يعني؟ خبير اللوائح. هو اللي محدد الجلسه؟ لا ما انا مش فاهم برضه انت عايز توصل ليه؟ مين اللي محدد الجلسه؟ الفيفا. حلو قوي. احنا بنقول يوم 2-2، انا بقول لك يوم 2-2 كهربا يتوقف تاني؟ طب انا هو ده اللي بقوله. مش هيحصل. انا قلت هيتوقف ولا بقول لك يوم 2-2؟ في حاجه يوم 2 في استماع زي ما انت بتتكلم. ايه اللي هيحصل فيه؟ انت عارف ايه اللي هيحصل؟ لا بس انت قلت حاجه كويسه. اتفضل. قلت ان كده يعني خلاص الغرامه هتدفع. انا بقول لك على اللي كهربا عمله الماتش اللي فات. انا لو كهربا معايا اكيد لازم اشوف حل بسرعه يا كابتن اكرام، الفلوس تدفع. تمام. لو هتقف على كده. تمام. انت قلت كهربا ما يخوفش الزملكاويه يوم السبت. لا ما يخوفش، غير مقلق. لا كهربا لعيب كبير، بس مش كهربا اللي هيبدا مباراه قمه. هيبدا. لا. طب ما هو بدا في سموحه. خلاص قاعدين اهو يوم السبت. طب اقول لك طب ما اقول لك كده. انت قول التشكيل، انت بقى تجيب انت بقى الحاجات بتاعتك الداخليه دي. هقول لك التشكيل. تشكيل الاهلي